بقى هي تنسى، بقى هي تنسى وانا انسى وانت لسه ما نسيتش. شقت هدومها وطلعت تجري من بيتها للشارع وهي عمالة تندب وتلطم ووشها باصص للسما ومفيش على لسانها غير جملة واحدة بس: بقى هي تنسى وانا انسى وانت ما تنساش. اموت واحد بس تاخد قباله 5. طب مين هي دي وايه حكايتها؟ تعالى وانا اعرفك اصل الحدوتة. هند ونعيمة 2 سلايف متجوزين في بيت عيلة في قرية تابعة لمحافظة المنيا زي معظم أهل الصعيد والفلاحين. فاتت سنة والتانية لحد ما نعيمة ربنا كرمها وحملت وخلفت ولد، وكان أهل البيت فرحانين والكل بيلعب بيه، وبقى هو أكتر حد بيلاقي اهتمام في البيت. الواد طالع نازل اسم الله عليه، وكانت هند لسه ربنا ما رزقهاش بخلفة، وده كان مسبب لها ضيق وغيرة، خصوصا إن حماتها وجوزها وكل اللي في البيت مفيش على لسانهم غير شد حيلك وهاتيلك حتة عيل يفرح جوزك ويلعب مع ابن عمه. هند ما استحملتش الغيرة، قادت نار في صدرها، وفي يوم وهي قاعدة تحت الفرن وبتخبز لقت ابن سلفتها جاي بيحبي جنبها، ولسوء حظه ما كانش فيه حد في البيت في الوقت ده موجود غيرها. بصت للواد والحقد مالي قلبها، ومن غير ما تفكر كتير مسكت الطفل يا ولداه وبلا أي رحمة رميته جوه الفرن وسابت النار تاكله وتقتله. وبعدين سابت مكانها وخرجت. الواد مات لكن محدش شك فيها إطلاقا، والغريبة إنها قعدت تصرخ وتصوت ولا كأنها من المخلفات. لفت الأيام والزمن نسى الجميع حريق الطفل، ودارت السنين وهند خلفت توأم ولدين، وبعدها على طول خلفت ولد تالت، وبعدها بشويتين خلف توأم ولدين تاني كمان، وبقى معاها بدل الواد 5 ما شاء الله، وكل يوم بيكبروا قصاد عينيها، وكانت حاجة تفرح. دخلوا المدار كلهم وكانوا من الشطار، لحد ما في يوم من الأيام كان ال5 نايمين بالليل وفجأة هادت حريقة في البيت وماتوا ال5 مرة واحدة. المنظر كان بشع وهم بيطلعوا الجثث بتاعتهم، حاجة تقطع القلب بجد. هند ما استحملتش تشوف منظر ولادها وهم محروقين ومتفحمين بالشكل ده، طار عليها واتجننت وشقت هدومها وطلعت تجري في الشارع وتصرخ وتكلم ربنا وتقول: بقى هي تنسى وانا انسى وانت ما تنساش. انا قتلت واحد بس تاخد قباله 5، وقباله دي كلمة بالصعيدي يعني قصاده 5. كان كفاية واحد زي اللي مات. وكانت تقصد بجملتها دي ان سلفتها نسيت خلاص ابنها اللي مات، ان هند كمان نسيت انها قتلت ابن سلفتها نعيمة، وان ربنا ما نسيش حق الطفل البريء ولا حق امه اللي اتحرق قلبها عليه. وبدون ما تدري اعترفت على نفسها بانها هي اللي قتلت ابن سلفتها زمان. دعت من نفس الكاس، لكن انتقام ربنا كان شديد وعظيم فعلا يمهل ولا يهمل، وزي ما زرعت هتحصد. اللي بيزرع خير بيلاقي خير، واللي بيزرع شر هيحصد شر. وإن ربك لعادل وإن ربك لا يظلم أحدا.